هاد الكيكه درتها للناس اللي ساكنين بوحدهم، الطلبة واللي ما عندهمش الفران وكيبغيو شي حاجة بنينه ومشكلطه وبالشوفان. اول حاجة كاس ونص ديال الشوفان اللي كنطحنوه، ممكن تاخذوا دقيق الشوفان اللي يكون جاهز. غادي ندوز نغربلو في واحد ال bol مع نص كاس ديال الكاكاو المر، استخدموا نوعية جيدة، انا كنستخدم هذا ديال الايديال لان المذاق ديالو زوين، وكيس ديال الخميره. من بعد غادي نضيف رشاشه الملح ونص كاس ديال السكر. غنخلط هاد النواشف وندير لهم جوج بيضات، نص كاس ديال الزيت والحليب، ونخلط كلشي حتى ينسجم ليا الخليط. كندهن واحد المقله اللي تكون ما كتلصقش ونصب فيها الخليط. من بعد كنغطيه ونديرو على نار مهيله قليله بزاف. كنغطي هاد الثقبه باش توزع ليا الحرارة، ومرة مرة كنمسح هذوك القطيرات ديال الماء اللي كيبقاو في الغطاء. هنا الشوفان caramélisé اللي درت معاه معلقه الزبدة ومعلقة ديال السكر مع كاس لاروب ديال الشوفان حتى تيتكرمل وتيولي بحال هذا الشكل. من بعد ما كطيب راه كتلقاوها ناشفة من الفوق، كنقلبها في واحد الطبسيل وغادي نزينها بصوص الشوكولا من الفوق وبهذاك الشوفان اللي كيجي مقرمش وبنين من الفوق. جربوها راه كتجي بنينه ومعلكه. وما تنساوش ليا like الفيديو.